مع جماعة الزينة تاعنا. ها هو حموده الفال تاع l'équipe، هذا هو المعلق تاعنا صاعد. ان شاء الله، ان شاء الله خوتي نروحوا ونجوا بخير كامل انصار اتحاد بلعباس. واليوم ان شاء الله تكون المباراة نتمنوها ان شاء الله لصالح اتحاد بلعباس، لأن الصعود ليس بالسهل، لازم انك تفوز داخل خارج الديار. بالتوفيق ان شاء الله. عايشو مربوحة اليوم ان شاء الله. صاحبي، كي دايرة؟ مليحه؟ خارجين قاطعين الطريق تيارت ان شاء الله. في بالي. في الموتور، صحيت حموده، دوبليتا، يعطيك الصحة حموده. Oui صاحبي، ما شاء الله عليه. تيغني في تيارت اتحاد بوهاني مع بلعباس. اه صح، الله يسهل. تبغيهم العباس؟ تبغوهم؟ لا، خوتنا. واش تقول لهم؟ الله يربحكم. واش تقول لهم؟ نقول لهم بالربح عليكم ان شاء الله. هيا ان شاء الله، هذا ما معسكر قال لكم ان شاء الله تربحوا. الرجال راهم رايحين معكم، الله يستركم دنيا واخره. هيا الله يحفظك، هيا الله يعطيك الخير الحاج، يا ربي امين، الله يعطيك الخير. هيا ماشي. او عمار مرحبا. والله الله يحفظك، والله الله يحفظك، الله يكثر خيرك. نجيبها لكم جديدة. عبد الله يكثر خيركم والله. هيا الله يستركم. هيا ربي يحفظك خويا الحاج، صحيت الحاج. شوف شوف يا خويا، معسكرها توكل 58 ولايه، اللهم بارك، الله يحفظها والله يحفظ ناسها. هالفاكهة هالفاكهة. هالفاكهه، شوف شوف، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. شاشرة، الله يعاونكم، الله يحفظكم انتم شحال ثاني. عندنا بشحال؟ اودي الله يحفظك والله، بارك الله فيك. شوف واش قلت لك، قلت لك معسكر اللهم بارك. ادير. صح نوزنوا لك، نوزنوا، ندوا شوية معك، روح. ادير في la page رضوان HD بعد تلقى روحك. الله يحفظك اخوي العزيز. هيا ها، هيا شوفوا البركة، هيا على المباشريه ها. المباشر. هيا ان شاء الله، هيا خونا يعطيك الخير وربي يبارك لك. شكون هذا بلاصتك سموها؟ تعاون مع ولاد عمر هما. هيا ها، مرحبا بكم في ولاد عمر. ها اخويا عندها سلعه زينة اللهم بارك. سلعه، قولها هاي، قولها ما كان لا دواء لا زيكو. ها الهضرة، ربي يحفظكم، الله يحفظكم، ربي يبارك لكم ان شاء الله. ما شاء الله، هيا ها شفتوا العبابسه، ما شاء الله اللهم بارك، الخير كي يجي. انا قلت لكم بلاد الخير. هاي. ما شاء الله. ها هو صاحبي، هيا ها كلها بلا خشين، اللهم بارك اللهم بارك. شفت قلت لكم معسكر الله يبارك، ناسها كي قال لك ناس خير، ناس كرامه، ارضهم ما شاء الله. قلت لكم توكل 58 ولاية يا خويا، الله يحفظكم والله يستركم. وخونا هذا اللي الحاج ثاني اللي دعانا ربي يحفظه، واللي طالع العنب ثاني الله يحفظه وربي يبارك له في رزقه ان شاء الله ولا في تجارته. ها هو حمود عليكم في العنب، الله يضرب في الطاقة حموده. مصطفى مصطفى هاي مصطفى صاحبي، راك زاي اخي ما شاء الله، déplacement ما شاء الله اللهم بارك، ان شاء الله مربوحه ان شاء الله، مربوحه ان شاء الله، ان شاء الله مربوحه. دوك خاصنا نجيبوا غير 3 points، هذا واش خاصنا ان شاء الله ونكمل. هاي déplacement غادي غير معاكم. تيرا كوندوت كاين شحال طريق. راح نشوف صحابي اللي راهم معانا les Scorpions، راح نقول لهم التوقعات ونشوفوا التوقعات تاعهم كيفاش المباراة تاع بوهني واتحاد بلعباس. انا ان شاء الله نتمناها تكون فوز 2-1، ونشوفوا حموده واش يعطينا رايه. والله اليوم مباراة. عطينا غير توقع بكر، النتيجة المباراة. مباراة صعبة، ان شاء الله صعبة، مربوحة 1-0 ان شاء الله. ان شاء الله، الله يحفظك مصطفى، النتيجة والتوقع. غادي تخرج 3-1. 3-1 ان شاء الله، grand score اخويا ما شاء الله مصطفى. وغادي تكون ان شاء الله ها. ان شاء الله يا قال لكم، هيا ان شاء الله الصوص قال لك حنا رانا متفائلين. شوف الله يبارك، شوف الله يبارك، شوف ما شاء الله، شوف شوف الزيتون، خيرات الله، هالبلاد هالبلاد. ولاية معسكر تشكركم، ولاية يارد ترحب بكم. شوفوا خوتي واش طعنا الخير، انا قلت لكم بلاد الخير، بلاد اللي مازال فيها غاوه خونا. انا سماك الله. تومي جيل الاسماعيل. هالهضره واش البلاصة اللي فيها هنايا؟ جي بن عمار. هالها تابعه لتيارت. تبع التيرت. الحمد لله ها. بلاد تاع خير. يعطيكم الخير وبارك الله فيكم، الله يكثر خيركم ما شاء الله. وان شاء الله يوفقكم. الله يحفظك اخويا زين، يعطيك الخير، الله يحفظك اخويا والله. لا ها شوف مكتوب تاع ربي، الحمد لله سيدي الحمد لله. يقول لك الخير والله ما ينقطع من امه النبي صلى الله عليه وسلم. يشهد عبد الرحمن الحاسب بيوم كذا وبالسنة كذا أن له بيتا في الجنة. ان شاء الله نكونوا من اهل الجنة ان شاء الله. اليوم نربحوا. صحيت ما شاء الله. ان شاء الله وجد روحكم، وجد رواحكم. قال لي جيب équipe والعب باك تسمعوا باك. ورانا الحمد لله غير وصلوا، باقي لنا واحد نص ساعة هكا ولا 20 minutes. حموده toujours ما شاء الله ناشط، الله يبارك، الله يعطيه الصحه، والله الله يحفظه. نشوفوا خونا مصطفى. يا عرفت كيف ايه مصطفى، ياه شفت هاد ال déplacement، هذا هو ال déplacement. هذه تاع لسان بيا شيبتيني، لسان بيا عيتيني، هذه هي. ما شاء الله. يارت ماني بعيد على بالي. كاين الفوق، كاين حنا ندخل la ville. سيروا ترحب بكم. احنا وصلنا بخير الحمد لله. الله دخلنا الديار ان شاء الله، وان شاء الله تكون مربوحه علينا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. مصطفى ها صاحبي يا اخي وصلت غاية. الحمد لله الحمد لله. هما الحباشه تاعنا، انا جينا خويا اليوم ضياف، ان شاء الله نربحوا وخلاص. شوفوا شكون لقيته، شكون جا معاه هنا، ما كانش معانا هاك داير الحاج ان شاء الله، ما كان عبد الحفيظ لا والو هنا سمونا. ان شاء الله مربوحه ان شاء الله. حاج شحال شحال عطينا غير score، قلنا غير score، الله يحفظك، قلنا غير score 2-0. اي ها كان 2-0 حاسه كي يقول لكم الحاج 2-0 خلاص 2-0. يلا وصلنا هنا على الشاشره، رانا هنا. وسط تاع بوهني تيارت الشاشة وصلوا بخير. اخويا السلام عليكم. لا والو ماشي والله ما دي حتى حاجة. الصحة. صحيح صحيح صاحبي، مربوحه ان شاء الله. شاشره حبيبنا. مربوحه ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله صاحبي، خونا كاك داير مليك صاحبي، مربوحه ان شاء الله، مربوحه الله يحفظك صاحبي الزين كراك داير. الله يسلمك، داير لاباس. شاشره كي راكم دايرين؟ ما شوف شوف الله يبارك ما شاء الله عليكم، كي راكم دايرين لاباس صاحبي؟ غاية خويا راكم ملاح؟ صحيح شفتك راكم ملاحة، صرتوا غاية الحمد لله نشكروه. واه نتبعوه صاي ان شاء الله ان شاء الله. سما راه عرضنا ولا عرضنا. درك خاوتي غادي نروحوا نفطروا ان شاء الله، راهم عارضين الناس ديالت، نعطيهم كل خير ان شاء الله. انا نتبعوا فيهم بالوطو. مع بابسه نربحوا ان شاء الله. ان شاء الله شاشة الله يحفظكم. وراء الياس لاعب الاتحاد بالعباس، هذا قال لك باللي وعدني على مايو خويا تريكو مازال ما جبتهليش، ها هو معك. قولها له، قولها معليش، هذا دير فيديو. الياس غاية. لا فيديو فيديو، ما شو قلت لك؟ قلت لي تريكو جيبها لك. هيا صاي، هيا تهلا الياس، تهلا النظرومه قال لك سلام عليهم. هيا تهلا الياس، الله يحفظك خويا. انت ما تعجبك هادي انت وراها. راه لا لا كلشي عجبوني. شا المطرق المطرق واعر. ما يعطيهم الصحة الناس ديالو ثاني، بارك الله فيهم. ما شاء الله. حموده بصحتك خي، يعطيك الصحة. شاشة زينين. مصطفى مصطفى وصلت بخير؟ ايوا الحمد لله. حبيبنا هادو les anciens تاعنا هادو. ان شاء الله. شوف رغم الإعاقة ولكنهم أوفياء لاتحاد بالعباس. الله يبارك. الله يحفظك. كاع صورتكم، كاع صورتكم، روح. فيديو فيديو ساعتنا. يا les joueurs شوية حرارة، نوري. خضرا خلوني. انصار عبد العباس هكذا كلها.